السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد الكب كيك ومملحات كيجوا ساهلين ماهلين اقتصاديين وبنينين. المهم نتوما عارفين حنا في الغداء ما تنوحلوش، ولكن في العشاء كنوحلو واش نديرو ما نديرو. المهم كاين حوايج خفاف دغيا كديروا مثلا صوبه ولا حريره، ولكن ما كيديروا لنا والو في هذا البرد، بخصوص البرد مازال في الصيف ماشي مشكلة، ولكن هذا البرد ضروري خص ناكلو مزيان. الا ما تعشيناش ما غاديش يجينا النعاس. المهم انا غادي ندير معكم هاد المملحات، وتوحشت هاد النوع ديال هاد الفيديوهات، والله العظيم تتوحشتهم معاكم، ولكن مع كنشوف ما عليهمش الاقبال، داكشي علاش غيرت الاتجاه ديال المحتوى ديال القناة ديالي. ولكن ما فيها باس، مرة غنبقى نبارطاجي معكم هاد الحوايج، والله العظيم كنبارطاجيهم معكم من قلبي الخالص، وكندير غير الحوايج اللي ساهلين واقتصاديين وتتوجدوا بسرعة، ما فيهم لا تعب لا وقف في الكوزينة بزاف لا حتى شي حاجة، والتحمير الوجه من فوق هادشي كامل. المهم هادو مع شوية هاد المملحات مع صوبه الخضرة ولا حريره ولا حسوه اللي كان عندكم، المهم راه مشبعين، وكاع اللي كينقص اللي ناقص في الذات كيكملوها هاد الكريس هاد المملحات. المهم يلاه معايا المكونات والطريقة التحضير، وما فيها لا وقيف لا تمرات لا حتى شي حاجة، تقدروا توجدوها بداكشي اللي عندكم في الكوزينة، ما تحتاجوا لا تخرجوا لا تقداو لا والو. المهم خليكم معايا ما تمشيو. يلا هو نوجد نقلب الكاميرا باش نوريكم، انا حاطه كلشي المقادير وكلشي، نوريكم بحالاش غادي نوجد هاد الكب كيك ان شاء الله باذن الله. انا درتهم كبار، بغيتو ديروهم صغار ديروهم، عندكم ولا دوك الصغاورين ديال السيليكون، ولا حتى لو بغيت ديروها كبيرة وتقسموها راه تجيكم كاين حتى شي مشكل، غير انا درتها فردية وديروها في الثلاجة فوق ما جاكم الجوع سخنوا كولوا. المهم هانتوما درت مقيله شللتها، غنخليها تنشف منها هاد الماء. هنايا عندي بطيطه وحده، نتوما اللي بغيتو ديروا كمية كبيرة بغيتو قليله، المهم اللي بغيتو ديروه. عندي هنا بطيطه اللي شديتها غسلتها ونقيتها وقطعتها طريفات صغيورين مربعات صغيورين صافي. هنايا غادي نخدموا بالزيت البلدية، بسم الله. جهد معلقه، هانتوما جهد معلقه كبيرة ديال الزيت، ماشي بزاف صافي. غادي نقصوا دابا البوطه، غادي نرمي هاد البطاطا، غادي نرمي بطيطه هي الاولى، ما ندير معاها والو الا مليحة شوية الملح صافي. غادي نغطي عليها وغادي نخليها مرة غادي نحركها، نمشي نوجد الحوايج الاخرين حطاهم ليها ما حد هذيك كطيب وانا كنجمع. حقيت عندي هنا الماعن باقي ما غسلتش الماعن ديال الغدا، قلت انا نوجد بعدا هذا الشيء وانا محد هنا خدامه هنا وخدامه هنايا، معليش نوقفوا. ايوا المهم ما حد بطاطا كطيب، انا ما غسلت هذاك الدرب ديال الماعن حيدته عليا، نقصت عليها البوطه صافي، ماشي خلاص تحمر صافي، غير بحال هكا غادي نحيدها نحيدها في الطبيسين نيت، بلا ما تقوي عليكم قوة الماعن، ندير كل حاجة انا نخلط كلشي بلاصة وحده باش اختي ما نكثرش عليا الماعن صافي. باقي واحد شوية ديال الزويته هنايا، ديك الزويته ما زدت والو، غير حاجة وحده هي تنقصوا البوطه وتغطوها باش الصهد ديالها يرجع عليها. هنايا عندي بصيله حتى هي شلاطه رقاوق، غادي نضيفها هنايا. صافي، وغادي ندير عليها مليحة. دابا حنا كنخدموا غير بهاد الزويته وشوية الملح، هذا باش منين نجيو ناكلو ما لقاوش هذاك الشيء مسوس. المهم خلو ثاني كيما العادة، غادي نقص عليها نار البوطه ناقصه، غادي نغطيها حتى تتوجد ورجع. المهم انا رجعت باش نحيد البصيله، راه ما درت لا زيت لا والو، شفتوها نتوما ملي تكون البوطه ناقصه تكون عندكم مقلة مزيانه، ما تخافوش، غير غطوا صافي. حتى هي غنحيد هاد البصيله هنايا نديرها مع هاد البطيطه. ولا بغيتو طيبوا كلشي في خطره وحده طيبوا، ماشي مشكل، ولكن كاين شي حاجة كطيب دغيا، كاين شي حاجة اللي لا. كاين بزاف بحال دابا البطاطا كتشد الطياب، ماشي بحال البصله وماشي بحال الفلفل اللي غندير دابا. هانتوما دابا عاد غادي نزيد ثاني معلقه صغيرة زيت بلديه، معلقه كبيرة صافي. وغادي ندير الفلافل الحمرين والخضرين، غير نص نص فلفله حمراء نص فلفله خضراء صافي. مع مليحة شوية الملحة، ما تكثروش الملحة لحقتش كلشي هادشي درنا فيه الملحة، باقي غادي نخدمو بالملحه، ما تكثروش صافي. غادي نخلي ثاني هاد الفلفله ديالي طيب ونمشي نوجد ثاني حاجة ثانية، وهانتوما معايا. المهم هانتوما بعد ما صافي حتى الفلفله تصوطات ليا، هانتوما درت لها زيت ثاني لا والو، كندير المرة الاولى المرة الثانية لا صافي. هنايا عندي واحد شوية ديال الكفتة، هانتوما راه غير شوية ماشي بزاف. بغيتو ديروا الطون ديروا، بغيتو ديروا الصدر ديال الدجاج ديروا، اللي بغيتو ديروا تنبوته ديروا غير بالخضيره، راه تجي بنينه، تعطيك راه تعطي نفس يعني نفس الذوق غير بالخضيره، غير زيدوا قريعه زيدوا صافي. غادي نخلي ثاني هاد شوية الكفتة يطيب، بعدا ما ندير لا ملحة لا والو، حيت اصلا دايرة الملحة ديال العطريه هنايا دايرة في الكفتة. انا راه كلشي هادشي موجود عندي في الدار، اللي ما كانش موجود عندي هي الفلفله، خرجت غير عند هاد الخضه اللي انفص معايا، تقديتها بالزربه وجيت صافي. حتى هي هانتوما راه منقص عليها الغوطه، غادي نغطيها، ما غاديش نبقى نتسنى. كندير حوايج، انا كنوجد حوايج كنخليهم يطيبوا، كنمشي كندير حاجة ثانية. دابا غادي نمشي معكم الحوايج. دابا عندي كلشي واجد طيب، كلشي زعما موجده طيب. عندي هنايا جوج بيضات، بسم الله. عندي جوج بيضات، عندي كاس لاروب ديال الحليب، نتوما على حسب الكمية اللي بغيتو. هنا عندي الثومه اليابسة، شوية ديال الثومه اليابسة. هادشي اللي كندير راه ثاني اختيار، بغيت ديروا بغيتو لا العطريه اللي غادي ندير. شوية الملحة نديرو، راه كاين درنا الملحة ليها، نديرو غير شوية هنايا باش ما يجيناش ثاني داكشي مالح. عندي هنايا واحد شوية ديال الزعتر، تيعجبني الزعتر في هاد الحوايج شوية، تيجبد واحد العلقة. عندي هنا واحد شوية البزار، الا بغيتو الحار ديروا الهريسه. وعندي شوية ديال البابريكا والتحميره واحد شوية. عندي هنايا شوية القزبر المعدنوس، وعندي هنا فيلادلفيا. اي جبن عندكم ديروا اي جبن، ما زعما ما ترتبطوش بهذا الجبن اللي انا عندي. عندكم لا مربع ديروه، ما عندكمش كاع، ما بغيتوش، ما عندكمش زعما ما عندكم حتى شي فرماج راه ماشي مشكلة. هذا غير شوية كيزيد واحد المنة وصافي، اما هو ما عنده حتى شي زعما ما غيخسر والو، كاين ولا ما كاين ماشي مشكلة صافي. غادي نحرك هادشي وغادي نرجع معاكم. هانتوما بعد ما خلطت هذاك البيض هذيك فيلادلفيا، غادي نزيد هنا جهد معلقه كبيرة ديال الزيت صافي. زيت معلقه كبيرة ماشي بزاف. وهنايا عندي انا غادي نديرهم بهاد الفرديين، مولات الفرديين. شديت ال moule دهنتو، درت فيه الفينو وبقى عمرته مزيان وبقيت كندور عليهم داكشي اللي شاد زدتو هنايا. هنا عندي كاس عابرة ما بين الفينو وال force، غادي نزيد غادي نعبر واحد المعلقة ديال الخميره، هادشي اللي عندي صغيرة صافي. المهم نص هادي حيت هادي عندي فيها 15 غرام. صافي دابا غادي نضيف الدقيق شوية بشويه. ضفت النص وخليت النص. الدقيق ما ديروش دفعه كاملة باش تعرفوا واش تزيدوا ولا تنقصوا ولا. المهم انا يمكن هذا هو القياس. صافي كاس ديال الطحين اللي درت، نقلب وغادي نشوف الا غادي نزيد شي معيلقه باش ما يجينيش غادي نزيد معيلقه معاكم. غادي هانتوما انا زدت معلقه كبيرة هنا ديال الفينو، ماشي ال force، درت الفينو. صافي غادي نخليها هنا ترتاح، وغادي نجي معكم لهنايا لهاد القوالب. عندي 6، غادي ندير شوية بطاطا بحال هكا، شوية بطاطا هنا، وزعوا هاد الكمية. من بعد غادي نزيد شوية البصله بحال هكا، شوية شوية، شوية الفلفله. بغيتو تخلطوها نيشان في الخليط، خلطه ما كاين حتى شي مشكل. صافي وغادي ندير شوية ديال الكفتة بحال هكا، غير شوية ولا طون ولا اللي عندكم. وغادي ندير شوية الزيتون خضر مقطع ولا الكحل اللي عندكم، اللي متوفر ليكم ديروه. المهم غادي تنقاد هاد القوالب. المهم بعد ما وزعت هادشي كلشي على هاد القوالب اللي عندي، انا ما عنديش بزاف، عندي غير 6. هضره تقدروا ديروها حتى في 8، ديروها حتى في 9، ديروا غير شوية شوية. انا عمرتهم نيت، درت التعميره ديال الكل ما تعاودش. المهم صافي دابا غادي ندير لهم هاد الخليط ديالنا، والفران راه عندي شاعل، ضروري يكون الفران سخون. صافي غادي نعمر هادو ندخلهم الفران، وديك الساعة ملي تكون واجدة غادي نجي معاكم. المهم هانتوما بعد ما طابت من التحت طلعتها شوية باش تحمر ليا واحد شوية منها من الفوق، باقا واحد شوية تحمر. وعندي هنايا الفرماج ديال البيتزا اللي غادي نديرو ليها من بعد بالحق حتى تحمر مزيان. هانتوما شفتوا داك الخليط جاني نيشان، ولكن كون زدت واحد كانوا غيجوني 7. المهم هذا القياس غيدير لكم 7 مخيرين. حتى دابا راه جاو ما فايضين ما والو، نتوما كتشوفوا جاو في القياس. قلت لكم اللي كلا وحده ما يعاود. المهم الكب كيك ديالي بعد ما خرجته من الفران خليته تبرد. المهم نتوما تزين يبقى لكم اختياري، ديروا ما بغيتو في التزيين اللي حلى لكم ديروا. المهم انا قبلوا على التزيين قبلوا على التزيين ديالي. المهم نقطع معكم وحيده، ما عادش الكاميرا. صافي دابا راه مزيانه، بسم الله. نقطعوا اختي وحيده نجربوها معاكم. بسم الله بسم الله. يا سلام، والريحه ما نقولش لكم عليها. شفتوها كي كتجي، هانتوما طايبه ما خضرة ما والو. ومنين تبغوا تبداو تحيدوها، من تبغوا تحيدوها من ال moule ما تفكاتش لكم، شدوا هذاك ال cordon ديال اللي كينقوا بالسنان، كنبقاو ديروا شوية بشوية بشوية، تديروا دغيا كتفش غير الفران، نقصوا عليه وعطاها الخاطر باش طيب وصافي. المهم انا زينتها كما شفتوا، درت لها الفرماج، تطفيت البوطه، درت الفرماج وخليتها في الفران. وهاد الزيتونه راه باقي سخون، زعما درتهم فيها باقي سخانين. بسم الله. المهم بناني، غير جربوهم والله ما عاد تندموا عليهم، واقتصادية اللي عندكم. انا كان عندي شوية ديال الكفتة درتو، الا عندكم الطون ديروا الطون. ما بغيتش تشوفوها نتوما، راه مثل الخضرة ملي كتخوي على داك سميتو راه ما تيتبقاش تبان لكم الخضرة من التحت دير. ولا الا ما بغيتوش خلطه طيبوا الخضرة كلها مخلطه، نديروها في الخليط وخووها عادية باش كان بغيتو تتفاداو هاد الطريقة اللي درت انايا. المهم الوصفة والطريقة هي عندكم وانتم ابدعوا يا العيالات المغربيات، تبارك الله ما شاء الله عليكم، كتبدعوا في حاجة من شوية كديروا بزاف وعطى الله ما ديرة. المهم ندير نهاية الفيديو بعدا معاكم، نعمر واحد البريد ديال الاتي بالشيبه مع هاد البرد وها برا هذا هو عشايا. المهم كما العادة نتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلب ديالكم، وما تنساوش من ال partage الفيديو مع العائلات والاصدقاء ديالكم. ومع السلامة ولا فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. وكما العادة بوسه عليكم كبيرة، bye bye، تصبحون على الف خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.